أكبر، إصابة أحد المدنيين في مدينة أريحا ويتم الآن إسعافه. اللهم احفظ أهلنا في مدينة أريحا يا رب. إصابة أحد المدنيين في مدينة أريحا. إصابة أحد المدنيين في مدينة أريحا 13/2/2013. الله أكبر، الله أكبر. يا مجاهد دوسة بكل أمداد. ايه ايه بس هون ما بنقدر. افتح افتح الزمور، افتح افتح الزمور. ادعوا له، ادعوا له، الله يقي، الله ينجيه. هذا اخوك؟ جوز اختي. جوز اختك؟ ايش اسمه؟ خالد حمدشي. خالد حمدشي؟